اهلا بكم. الملك احمد السيد زيزو لا يقدر بثمن على الاطلاق. مستر اوسيريو كل ماتش بيتقال عليه ان هو ده الاختبار الحقيقي لاوسيريو يا جدعان، وسبحان الله بيكسب عادي. اوسيريو اخر 6 ماتشات سجل 18 جول بمعدل 3 جوال في كل ماتش. اوسيريو العبقري يا جدعان، محتاج كواليتي لعيبه كويس، ومن ثم سنهيمن على خصومنا بمشيئه الرحمن. لعبنا فرق في التوب فورم، ولعبنا فرق في وسط الجدول، ولعبنا فرق كمان بتنافس على الهبوط، وتكون اصعب مواجهات الفرق بتستموت على كل بونت لان هي بتنافس على الهبوط. اوسيريو كل الماتشات سجل يا جدعان، كل الماتشات بيسجل واكتر من هدف كمان. لعبنا فرق متكتله في ال 18، ولعبنا فرق كمان بتضغط عالي، وسبحان الله كل ماتش بنسجل. معاه احمد السيد زيزو سجل، ومعاه شيكا سجل، ونضاي والجزيري، وحتى ناصر منسي كمان سجل. احب اقول لكم عدينا فيوتشر في الترتيب، واصبحنا المركز الثالث بعد الاهلي وبيراميدز. عدينا فيوتشر اخر 8 ماتشات مفيش ولا هزيمه للزمالك، اخر 8 ماتشات منهم 6 فوز متتالي. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. احب اقول لكم يا جدعان، الناس اللي بتفكر وحاطه ماتش الاهلي ان هي تحكم على اوسيريو غير منطقي على الاطلاق. حكمنا على الراجل في ماتش الاهلي طبيعي ان احنا مش هنكسب، وطبيعي ان الاهلي يكسب. الاهلي اسكواده رهيب يا جدعان عننا، مش كده كمان وبس، والاهلي على الارض رجليه اتقل من الزمالك بمراحل. فاي مريض نفسي ولا يفقه شيء في كره القدم حاطط الراجل قدام المدفع في ماتش الاهلي لا يفقه شيء. المدفع ده مش هيتوجه غير في وشنا احنا في النهايه والله العظيم. اوسيريو جه الزمالك في ارض محروقه لا تصلح لاي شيء، حولها لارض خصبه مزروعه بالامل. معك نتمسك بالامل مستر اوسيريو.